السلام عليكم، كيف حالكم؟ بتمنى تكونوا بخير. واليوم رجعنا لكم بفيديو جديد على القناة. قبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا في القناة حتى يوصلكم كل اشي جديد احنا بننزله. اليوم استلمنا طرد غذائي، رح نفتح معكم الطرد ان شاء الله. طبعا هي الطرد اللي وصلنا، بتمنى يكون حلو. خلينا نفتح معكم الطرد. طبعا خميرة، الحمد لله على كل اشي. طبعا هاي الخميرة جديدة، اول مرة يعني توصلنا من هاي النوعية، ما فيش زيها. حليب، الحمد لله وصلنا الحليب واخيرا، رح نعمل فيه اشياء كتير حلوة. عدس، ازهقنا من العدس، ما بدناش اياه. طبعا عدس الباشا زهقنا حياتنا، مبين فيه معلبات، زهقنا المعلبات يا جماعة. فول، معلبات فول، الحمد لله. شو بدنا نحكي غير هيك؟ طبعا أرز مصري فاخر عالي الجودة، أبو الذهب، الحمد لله. برضو رز، طبعا رز قصير، نوعية تانية ريم. طبعا هذا كيلو على ما أعتقد. طبعا معلبات، معلبات فول مدمس، الحمد لله. فاصوليا، زهقنا الفاصوليا. طبعا الحمد لله في ملح. بازلاء، زهقنا المعلبات طبعا، كلها مرض وكبد وبائي وصفار، زهقنا من هاي الأشياء. فاصوليا نوع جديد، فاصوليا بيضاء، زهقنا من المعلبات. طبعا فاصوليا علبتين، في علبة فاصوليا حمراء، وطبعا باقي بازيلا، بازيلا علبة، علبتين. طبعا وهي الطرد الغذائي اللي وصلنا. احلى شي فيه عجبني فيه الحليب. طبعا الحليب مقطوع الحليب وما فيش حليب يعني، والحليب كتير غالي وإن متوفر كمان. احلى شي فيها الحليب والملح، الحمد لله على كل شيء. طبعا ولا يغنينا اكيد في كل طرد غذائي معلبات، زهقنا المعلبات كتير، مرض كبد وبائي صفار، الحمد لله على كل شيء. طبعا بازيلا كم من علبة؟ 3 علب. وفاصوليا علبة واحدة، بصلصة، وعلبتين هيك بدون صلصة. طبعا شوفوا الفاصوليا كيف هيك من التخزين، طبعا جاية من برا من التخزين، شوفوا كيف. الحمد لله على كل شيء. طبعا والحمد لله فيها فول، لانه الفول اشي بنفطر فيه. طبعا ما فيش خبز، رح ناكله حب لانه الخبز مقطوع. وعدس، زهقنا العدس، كل يوم عدس بناكله بالمعلقة، لانه ما فيش خبز، وانه متوفر الخبز برضو بنعمله، لانه العدس اشي مهم. ما فيش حاجة يعني ناكلها هان في قطاع غزة الا العدس، ولا يغنينا عنه كمان. والملح مهم كتير حتى نحطه على العدس والفول. وطبعا الخميرة، طبعا الخميرة ملهاش لزوم، بس راح تفيدنا بس يجي الخبز ان شاء الله، لانه ما فيش خبز ما راح تلزمنا في هاي الاوقات، راح نصبر حتى متى يجي الطحين راح نشوف. وهذا كان الطرد الغذائي اللي وصلنا، الحمد لله على كل إشي رغم المعاناة اللي إحنا بنعيشها. فرحنا بأبسط الأشياء، الحمد لله على كل شيء. لأي حدا حابب يدعمنا ويشاركنا في مبادرة توزيع ملابس شتوية للأطفال. إذا حابين تدعمونا تواصلوا معنا عن طريق رقم الواتس حتى نفرح الأطفال بمناسبة قدوم الشتاء وأوضاع الناس كتير صعبة. وبس، وهذا كان فيديو اليوم. إذا عجبكم لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل إشي جديد إحنا بننزله. ومع السلامة.